السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بمناسبة عيد الأم، قررت أن أترجم بالعربية هذا الفيديو اللي كنت طرحت باللغة الفرنسية. هنا ستجدون ترجمة ديالو بالعربية. Voilà. Pour certains, le rôle de la mère se limite à s'occuper de l'enfant à l'âge où il est assisté pour les actes quotidiens, manger, dormir, se vêtir. Pour d'autres, son rôle est d'une grande importance même à l'âge adulte. Donc, laquelle de ces opinions partagez-vous؟ هنا في هذا الموضوع نطرح إشكالية نقولوا لو رول دو لا مير، يعني دور الأم. هل يقتصر على الولادة وعلى العناية بالطفل في صغره، أما عندما يكبر يصير رجلا أو امرأة فإنه لا يحتاج الأم، أو دور الأم لا يصبح غير مهم؟ هل أنتم يعني متفقين مع هذه النظرية أن دور الأم يكون مهما جدا عند الولادة أو عند تربية الطفل إلى أن يصل إلى الاستقلالية، أنه يعني يقدر يأكل وينعس ويلبس يعني بوحده ما يحتاج الأم ديالو، أو أن الأم نحتاجها طول حياتنا، يعني أن الدور ديالها بجانبنا مهم جدا. المقدمة. La mère est cette femme qui donne naissance. الأم هي تلك المرأة التي تلد، هي التي بفضلها وبفضل الله وبفضلها نأتي إلى هذه الدنيا. Certains prétendent que sa tâche consiste à s'occuper de ses enfants dès leur venue au monde pour qu'ils deviennent autonomes. Pour d'autres, son rôle est sans limite et sa présence est importante à toutes les étapes de la vie. Alors, à qui donner tort ou raison؟ دونك هنا تيقول عندنا جوج نظريات، جوج دو تيز. وحده تقول بان دور الام يقتصر على تربية الطفل إلى أن يصل إلى الاستقلالية، أما آخرين بالنسبة إليهم أن دور الأم مهم جدا في كل مراحل حياتنا. دونك مع من نتفق؟ Développement. Donc, il est vrai que la responsabilité de l'éducation d'un enfant est du devoir du père et de la mère. هي في الحقيقة أن مسؤولية تربية الطفل هي مسؤولية الأبوين، الأم والأب. Mais c'est à cette dernière que revient l'entretien quotidien nécessaire pour la subsistance de l'enfant dès sa naissance jusqu'à ce qu'il atteigne son autonomie. ولكن الاعتناء بالطفل من ناحية حياته، c'est-à-dire الأكل والنظافة وكل شيء، فهو يرجع إلى دور الأم. Elle y consacre tout son temps et toute son énergie. إنها تدخر كل جهدها ووقتها لهذه إلى خدمة الطفل. C'est aussi elle qui l'aide à s'intégrer dans son entourage familial et social. وهي كذلك اللي تحاول أنه تانتجري، c'est-à-dire يصبح يعني مهيئا ليدخل في الوسط العائلي أو الاجتماعي، يعني أن تتربيه وتتعلمه كيفاش يتعامل في العائلة وكيفاش يتعامل مع خارج العائلة في المجتمع. يعني هي تتهيئ لذاك الدور ديالو هو كإنسان مستقل وعنده الكيان ديالو كلشي، كيفاش يتعامل في العائلة مع أفراد العائلة وكيفاش يتعامل مع المجتمع. Dans la boîte à merveilles, le narrateur Sidi Mohamed passe plus de temps avec sa mère qu'avec son père, qui ne revient que le soir de son atelier. شفنا في لابواط تاع ميرفي بان داك الشخصيه ديال سيدي محمد تيدوز الوقت مع مو كتر ما تيدوزو مع با، بيسكو الاب ديالو ما تيرجع من الخدمه حتى الليل، تيمشي مع الصباح بكري وما تيرجع حتى الليل. Donc, si l'enfant grandit et acquiert son indépendance, n'a-t-il plus besoin de sa mère؟ يعني إلا كبر الطفل
وصبح أنه قادر على يعتني بنفسه بوحده، يعني من ناحية الأكل ومن ناحية الشرب من ناحية اللباس. واش نقدروا نقولوا ديك الساعة ما بقاش محتاج مو؟ سو كا اي بوسيبل شي لي زانيمو، يعني هذا بوسيبل عند الحيوانات، مي عند الانسان الروابط تبقى تتزيد تتقوى، وتولي ديك الارتباط بالام يعني قوي مع الوقت. La mère nourricière se transforme en mère conseillère. يعني ديك الام اللي كانت نوريسير، يعني انها تتوكل وتتشرب الطفل وتعتني به باش يكبر، باش جسمه يقوى، باش يكون انسان قوي. تتولي في الكبر فاش نكبروا تتولي امنا هي الكونسيير ديالنا، يعني هي اللي تعطينا جميع النصائح. ما ديريش هادي، عندك ديري هادي، حضي من هادي، يعني تتحول الدور ديالها الكونسيير، يعني تعطينا غير النصائح. Adulte, on vient la consulter pour avoir son avis avant de prendre une décision importante. يعني فاش نكبروا تنوليو ناس يعني مستقلين بذاتنا، كاع تنوليو يعني دي زادولت، تنوليو زعما رجل او امراه راشدين. ديما تنرجعوا للام ديالنا باش ناخذوا النصائح ديالها فاش نبغيو ناخذوا شي ديسيزيون. وحتى فاش تنكونوا تنقراو، تنكونوا هكايا تلاميذ في الباك ولا في السيزيام، تتصيبي ديما نرجعوا من المدرسه تنحكيو لها اش وقع، اش شفنا، اش درنا، وهي تبدا تعطينا نصائح. لا عندك دير هادي، لا سير هادي، مزيان بلي درتي هادي. فوالا. Elle est toujours disponible pour offrir son soutien physique, moral et même financier parfois. يعني أنها ديما تتكون بجانبنا باش تعاوننا فيزيكمون، سيدير الا كنا بغينا شي حاجه نصاوبوها تتعاوننا، الا بغينا تا مورالمون تنمي الفكر ديالنا، تعطينا بزاف د النصائح اللي يعني تيعطيونا تحلوا عينينا على شي حوايج تنزيدو نعرفوهم باش نتفاداوهم او باش نردوا لهم البال. وحتى بارفوا فاش نكونوا كاع استقلينا بذاتنا ومشينا كاع بعدنا عليهم، يقدروا يعاون، تقدر تعاوننا حتى فينانسييرمون اذا كان عندها لي مويان. Dans Antigone, l'absence de la mère est parmi les causes qui ont précipité cette adolescente de 17 ans dans le désespoir et la perte. شفنا بان أنتيغون ما عندهاش الام ديالها، يعني الام ديالها ماتت، وهي في ديك لا كريز ديال لادوليسونس، يعني في داك في جاتها في ديك لا كريز ديال المراهقه، انها ما كرهاتش كنت الام ديالها كانت تما، كانت عاد توجهها، كانت عادي تعاونها باش تدوز من هذه المرحله بسلام، باش تدخل في واحد الموجه ديال لو ديزيسبوار وديال la recherche de la mort. La présence de la mère donne de la confiance et de l'assurance parce que وجود الام بجانبنا تعطينا واحد الثقه في النفس وواحد الوثوق بالقدرات ديالنا. Conclusion, Khatima. En guise de conclusion, on peut dire que ceux qui avancent que la tâche de la mère n'est importante que pendant la petite enfance lui font beaucoup de tort. يعني كاع دوك اللي يعتبروا بان الدور تاع الام يقتصر على الطفوله، فهذا على الولاده والطفوله، فهذا يعني ما تنعطيو ما نفيوهاش حقها، ما تنفيوش حق الام، لان الدور تاع الام يعني عمره ما تيسالي، ديما تيبقى معنا حتى فوالا حتى l'âge adulte. C'est un être qui se dévoue au maximum pour le confort de ses enfants. يعني الام هي ديك الانسان اللي يقدروا نقولوا تيضحي براحته، تيضحي بوقته، تيضحي بفلوسه، بكل شيء باش يكونوا لي زونفون ديالها مرتاحين وفي وضعيه حسنه. Et on termine par la phrase d'un auteur: Dieu est si bon d'avoir fait si bonne la mère. يعني أن Dieu أن الله سبحانه وتعالى يعني طيب وجعل وأعطى من الطيبوبة ديالو، عطى شويه من الطيبوبه ديالو للامهات. فوالا علاش الامهات يكونوا عندهم واحد الطيبوبه مع اولادهم، يعني
extraordinaire. وهكذا نصل إلى نهاية الفيديو. أتمنى أن تكونوا استفدتم منه، خاصة في هذه المناسبة ديال عيد الأم. مع السلامة.